रोकला ईमान रोकला जिजिया वमानला वफद नजरान दा बना हम हिजरे किरागे ना हम हिजरे दा असल की द्रियो या किडी दे बीता है शपेता का साथ रहे शपेता का साथ स्वर्ण से मशरान मुद्री पर के अखसुल खवास शपेता का साथ रहे स्वर्ण से अशराफ मुद्री पर के अखसुल खवास तो ईमान रोना वो यार जिजिया वमानला ahli Najran dor pasesha memang baru kabar kedua kita pada penggambar mubarak asbar mubarak namanya tabiat bagi ada asbar zikir ini kita kata nur wujud Rasulullah mubarak tashmil bagi मैं सफर दा पैगंबर मुबारक खैरत तक के जिक्र कई और pasesha وبه قال حدثنا عباس بن الحسين قال حدثنا يحيى بن آدم عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن سلمة بن زبير بن رضي الله عنه قال جاء عاطي وسيد صاحب روش بيتري صاحبات مشران إرادة أن يلاعنه في غمر مبارك ملاعنه رسول الله مبارك وتعالى يدير المدينة منا آخر كبيرة مباهلة ملاعنة لعن خيرين أوي مباهلة سر أبدا سكار متاسم أقبل أهل محيات بشير كينا فنبه كينا أو أبدا سكار وكي خيرا وكي كم پناها كي بداياته ودشبيه مشورة وراجع وضيطات ونقبضة النبي برحق والتغاجير نبقى ملاعنة نقرأ مباهلة والتغيير ملاعنة تكون خيرا دفع ومباهلة تكون الله تعالى ابتهال واجدك جاربا كل خليفة نبيع بي دقوا من لا جزية ومن لا فقال أحدهما لصاحبه لا تفعل والله لئن كان النبي موسى الملاعنة ولم كان يبنحنه ولم يجد من بعد قال إننا نبيعك مستعملات وما سألتنا 3000 जोड़े हैं फिर खाओ 2000 जोड़े दी बजा में जोड़ो कारीगरां से जाओ 2000 जोड़े हैं फिर खाओ दे जर पर जब के उधर मसाफर के और हर जोड़ा मस्तवी को उपयोग बना करे दे फिर खाओ दे وبعث معنا رجلا امينا ومن يقدم صلاه الا امينا اسنا شبه ولا شيء ولا والقضيه خيانه كي وتعمل خفقي دي لما فقال بحثنا معكم رجلا امينا حق امين باستشرافك لهذه امارتنا ثم وياتي مقاليتا فقال قم يا ابا عبيده ابو عبيده فقال ما قام بهذا امين هذه الامه لا مطلب جنوب ومنان ما قال النبي أصدقهم لهجة زهد خيال سنة أصدقهم حياة عثمان وحياة بالله بحياتك كذا غير خيال والبسيشة وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال سمعت أبا إسحاق عن سلمة بن زبير بن رضي الله عنه قال جاء أهل نجران إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا وأخذنا رجل أمين فقال وأخذنا إليه رجل أمين حق أمين فاستشرف لها الناس حق امين اسلام وګړو او یا له هغه مقالې د پر د راځي کول شي ها فاطمه وين الجرامي به قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبة قال ان من خلاف امين معنا متر وامانه وديعه من فرق من الذكر ما امانه معنا ذمہداریه اشتباه عن انس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لكل امه امين وامين هذه الامه ابو عبيده بن الجرامي باب قصه عمان والبحرين شابه به قال حدثنا وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان قال سمعت عبد المنكدر جابر بن عبد الله رضي الله عنهما يقول قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم لو قد جاء بعض البحرين فنعطيك هكذا وهكذا وهكذا او جزيه وتولي جزاء لحفظ دمائهم كفار وقيما يعطي الكفار للمؤمنين جزاء لحفظ دمائهم شباب لم يقدم مع البحرين حتى قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما قدم على ابي بكر امر اولاده فنادى من كان له عند النبي صلى الله عليه وسلم ذكر ويده فليأتني قال جابر فجئت ابا بكر فاخبرته ان النبي صلى الله عليه وسلم قال لو جاء مع البحرين اعطيتك هكذا وهكذا ثلاثا قال فاعطاني قال جابر فاعطاني وعدد عفوا وعدا شابه قال جابر فلقيت ابا بكر بعد ذلك فسالته فلم يعطني ثم اتيته الثالثه فلم يعطني ثم اتيته الثالثه فلم يعطني فقلت له ما اتيتك فلم تعطني ثم اتيته فلم تعطني ثم اتيته فلم تعطني
يا لك يا نقول لك فقال أقول تتطلع عني كم يوم الوفد المفسد لبخلنا تدري ما منعتك من مرة يودا من من الرجل مگر كرادة الأقوام تدركومه ولك سبلوك جفهم استيوباسم كان وبس نبدأكم جفهم استيوباسم كان جاوزي وعن عمرو بن محمد بن علي قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما وعنه يقول جئته فقال لي ابو بكر يولا بيراك بدوش ميرا جمش من الفيزا سوادر نمو ندرينا كده تقولوا ما فيني نقول مثل مرتين نفيزا سوادر نفيزا يوني مزوالا شابا باب وضوء الاشعريين واهل اليمن لا يمن के अशारीन खास कौम शाबा وقال ابو موسى طعام خاص شوهم عن النبي صلى الله عليه وسلم هم مني وانا منهم مني سر ما سر متصل لي زما متبع لي شابا سي ما سر مدد كي دين سر شابا وبه قال حدثنا عبد الله بن هذا كل محمد تبرنا بالاستعمالي ها قال حدثنا ابن عمر قال حدثنا ابن ابي سعيد عن ابيه عن ابي اسحاق عن الاسود بن يزيد عن ابي موسى رضي الله عنه قال علمت انا أشعري كان ها فمكثنا في المعنى ان مقبول وهم مقبول الا من اهل البيت من أهل بيت النبي عليه السلام ولي لكثرة دخولهم ولزومهم له ففي هنا قلت برد الله أولئك ملازمة بها شابا وبه قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا عبد السلام عن ايوب عن ابي قلابه عن سعد بن قال لما قدم ابو موسى كما ربي من دربي تذكر قبيلي يدير زياد إذا توقع شابا سي وانا لجلوس هذا يمن وهو يتغدى دجاج أبو موسى ناشتك ولا دجاجا دجاج وفقم كي وصلي ناسو بدعا من أبو موسى وتبراشا بس مناسبة لديها راجع قبيلة اليمن نالك وحضور پاک پر بیڑی قبض دو کوئی بے قدر دو ذکر دا اصل کی دا اولاد اسماعیل نہیں کہنا بلکہ زبدا دندوے ماں جدا کی انہم قبیلہ وا ہم در یمن نراغلی وا و اسماعیل علیہ السلام کے وعدہ کرے لو گویا کہ پیغمبر علیہ السلام نسب دی قوم نشو اور بسیشا قال ان رجعتهما الدجاج دل تشيع اکثر پڑھی رانو قالورات مقدر تو قال هلو مراشا فإن رأيت يأكله قال إني حلفت ما قسم کړی دا کړو قال هل ما اخبرك عن يمينك انا حلال قسمه ما تولي واجب دي طب حلال شيء ان اتينا نفر من ذي مناسبت فاستحملناهم تلبدا بارغيرو في مدراكا بابا يحملنا هم ديو فقال دا حضور پاک صحابه هر متکل ډیر دي دا متکل او محمولي کامل نو بس شروع دي قسم وکړو مطلب دا دې نه کا نبی خان پوتیا بنحوی وغنیمت دوخان به موږ حکم وکړو په زو ځاو کنټک دوخان ته وي نه هو پورې درې نواله د دوه والا نه هو پورې ولما قبضناها موږ یو موافق علی سم قسمنا کامیاب بنشو ټیکره دا مو حارس کو او قسم کړو چې دا کومه بعدين بقول فإنك حلفت أن لا تحملنا وهم لقدران بارد بأجل ولكن لا أحلف على يمين فأرى غيرها خيرا منها لأتيت الذي هو خير منها dan ikan aja kasam pun orang tu nanti kapal dia minum. Audit kita bertafsir lagi sebab pakai cek sebab dia yamin dah henas deh, atau yamin deh sebab dah kapal henas deh atau yamin tafsir berada sebab kawa. وبه قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا ابو عاصم قال حدثنا سفيان قال حدثنا ابو سلمة جامع بن شداد قال حدثنا صفوان بن محمد المازني قال حدثنا عمران بن حسين رضي الله عنه قال جاءت بنو تميم الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال في يمن تميم قالوا اما اذا بشرتنا فقضينا فتغير وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم فجاء من اهل اليمن فقال النبي صلى الله عليه وسلم قل البشرى اذا ذكرنا بنو تميم قالوا قد قبلنا يا رسول الله بنو تميم berada dalam sewatawi ahli Yaman fi asy'ariyin di munasabat tabam sarashu sabat hukum sabat hukum insyaallah ini zira ka khairi tabi'u kita